واخا اليوم ما كانش ابدي، ما كانش ابراهيم، ما كانش بزاف الدراري اللور، حاك شفتوا الخدمه. يمكن première mi-temps rythme بزاف de déchets techniques. Bon, c'est la fin de la saison، بزاف الدراري لعبوا بزاف ماتشات. بحال واخا هيدا بقينا calmes، بان لي التوانسه ما عندهمش تا occasion. Donc اللي مهم هي on a géré le match بحال اللي كنا بغينا، on a appuyé sur l'accélérateur. بحال اللي قلت، les coups de pied arrêtés مهمين، خدمناهم دابا 6 شهور، كيحلوا لنا ديما الماتشات، الدراري تايقين فيهم. ومن بعد ملي كنماركو البيت الاول ديما عندنا les espaces باش نمشيو نقدروا نماركو الثاني والثالث. Dommage ما ماركيناش قبل، mais الدربي بحال اللي قلتي، الدربي عمره ما كيتلعب سهل. عمرنا ما ربحناش يمكن توانسه بثلاثه، donc جوج مزيان. هما كنتو سمعتوا جاو motivés، حتى حنا كنا motivés، اللي كيهمنا هي النتيجه. دابا بان لي درنا 11 victoires consécutives، c'est bon pour la confiance، c'est bien على اللعابه. نقول لهم شكرا بزاف، علاش كان بزاف د العيا. وبغيت نقول لهم مبروك العيد، اي مغربي يبقى يعيد بالصحه والهنا.